قالوه في المؤتمر من اسبوعين، انت مش من الاخوان المسلمين، مش حتى المشروع السياسي، احلف ان انت مش من الاخوان، عشان في ناس مش عايزه تنتخب الاخوان، قال لهم احلف ان انا مش مصري. شفت يعني ده قالها صراحه. المهم مش دي قضيتي عشان ما نقعدش نركز على اشخاص. انا قضيتي ان التنوع اللي كان موجود في ميدان التحرير لابد ان يعبر عن نظام الحكم، ده اللي هيبقى كفيل بان الفقراء ياخدوا حقهم في العداله الاجتماعيه، ان يكون لكل فرد نصيب عادل من ثروه بلاده، ان الاقباط ما حدش يزقهم تاني وما حدش يميز ضدهم. اللي بيقول لك دلوقتي الاستاذ احمد شفيق انا هعين نائب قبطي، اليس احمد شفيق مسؤولا هو ونظامه عبر 30 سنه على كل الاضطهاد اللي عاشه الاقباط وتهميش الاقباط وعدم حصولهم على اي موقع قيادي؟ دلوقتي بيتكلم على عشان ياخد كتله الاقباط في صفه يتكلم على ان انا هجيب نائب قبطي. يعني ده استخفاف بالعقول. لما انت يكون نظام حياتك كله وسياستك كلها كانت بتضطهد الاقباط وعمرك ما جبتهم في موقع وعمرك ما دافعت عن حقوقهم وعمرك ما التقطت مره بتتكلم على الاقباط. خلينا اكمل لو سمحت. ده نظام مبارك، وهو ما حدش اللي يعرف يخرج لي احمد شفيق من نظام مبارك يبقى يخرج قلبي من جسمي. يعني ما تقولوش كلام انت نفسك مش مقتنع. استاذ خالد، برضو انت اخترت التيار الثوري المعبر عن الثوره، لماذا حمدين وليس خالد علي وليس البسطويسي وليس ابو العز الحريري؟ بص بقى، لما نيجي نتكلم حمدين هو وانا الاساتذه اللي انت قلتهم انا كلهم اصدقائي وكلهم بحبهم جدا، لكن حمدين بقاله 35 سنه بيناضل في الشارع، 35 سنه بيسجن ويعتقل من اجل الناس، مش من اجل التيار السياسي اللي بينتمي ليه. لما تبص على الدكتور عبد المنعم الفتوح، كل المرات اللي اعتقل فيها كان من اجل تنظيم الاخوان المسلمين. صح. لكن حمدين صباحي كان بيعتقل من اجل كلام عمرو موسى يا استاذ خالد. نعم، بقول لك بتكرر كلام عمرو موسى على الدكتور الفتوح. ده كلام حقيقي 100%. طب هو النقطه، بس معلش يا استاذ خالد، هو النقطه احنا بنتكلم عن المرشح اللي انت بترشحه ولا بتهاجم مرشحين تانيين؟ مش هجوم يعني لا يعني لا بس هو بس للتوضيح يعني عشان لا لو عايز، لان انا بلتزم انا بلتزم بالكلام على الدكتور عبد المنعم الفتوح بدون الهجوم على الاشخاص. هو سالني ليه ثوري، ليه هو كل الناس تبقى موجوده، هو قال له ليه مش ابو الفتوح، ليه قال له كذا؟ لا بس الامور يعني لا ما ينفعش نعمل. ما الاستاذه اول ما اتكلمت راحت لطشه قالت لك حزب الله والمقاومه وانا مثلا، فانا المفروض ارد يعني انا سبتها لغايه ما يجي دوري وارد. خالد هي دي لطشه؟ طب كويس تفضل يا استاذ خالد. يعني هي لطشه. يعني اكمل كلامي عشان الشوشره مش هتؤدي لحاجه. يعني اما يجي يعني اما الاساتذه يدوكوا الكلام قولوا ما شئتم ما قال مالك في الخمر عن حمدين صباحي وانا استمع وهرد برضو. طيب. فانا خياراتي قدام. استاذ خالد قبل ما تبدا تكمل لان عندنا فاصل، هنروح لفاصل ونرجع تاني نكمل وهديك الكلمه يعني ان شاء الله. فاصل قصير مشاهدينا، نعود بعده لاستكمال برنامج الرئيس على قناه الحره وشبكه تلفزيون الحياه، انتظروا. نسكافيه صحصح للدنيا. نسلي غذاء أفضل لحياة أفضل. مصر هتنهض. احنا قد التحدي. احنا قد التحدي. مصر هتحقق أهدافها. قد التحدي. هننجح. احنا قد التحدي. احنا قد التحدي. كوك ستوديو مقدم من كوكاكولا. كريم في منتهى النشاط والحيوية، لكنه فجأة تعب شوية. الدكتور نصحها تحلله. رحت أكتر من معمل وكل مرة نتيجة مختلفة، ما بقتش عارفة أصدق مين. تروحي المختبر، ده المعمل الوحيد اللي حاصل على أعلى شهادة عالمية وهي الكاب. المختبر، اهتمام من القلب.
نسكافيه، صحصح للدنيا. نسلة، غذاء أفضل لحياة أفضل. انتظروا في مصر الجديدة مع معتز الدمرداش حوار خاص مع الشيخ حازم صلاح أبو اسماعيل المرشح المستبعد من انتخابات الرئاسة في مصر الجديدة مع معتز الدمرداش الليلة 10 مساء على الحياة 2. ضيوف الحلقة اليوم بكوك ستوديو هن من مصر محمد منير ومن جامايكا ذا ويلرز. طب خديني في ريح طيفك. طموح في الفن ما بينتهيش ما بيخلصش. حاسس ان انا ببتدي لسه عندي كتير. The song that we're gonna do in reggae is called الليلة يا سمرة. Yes, we all are gonna come together and make it happen. ده اللي احنا بنتمناه. الجذور لما بتتقابل بتعمل حاجة حلوة زي المثل اللي احنا فيه بالبرنامج. موسيقى جاية من نهر النيل مع موسيقيين آخرين في جامايكا. What I like about it is tone and it stays on key. أنا مصر. لأول مرة الملك محمد منير وذا ويلرز في كوك ستوديو. كوك ستوديو غدا 11 مساء على تلفزيون الحياة. بتحب الألغاز والفوازير والكلمات المتقاطعة؟ عايز تكسب جوائز كتير وكمان كاش لغاية 100,000 جنيه؟ برنامج دايرة الحياة ويل اوف فورشن، أشهر وأقدم برنامج مسابقات في العالم، البرنامج الأول في أمريكا. ويل اوف فورشن فقط على تلفزيون الحياة. دايرة الحياة ويل اوف فورشن. للاشتراك اتصل بالأرقام التالية من أي موبايل على رقم 23 59 ومن أي خط أرضي على 09343 أو اكتب نجمة وابعتها SMS على 95230. برنامج دايرة الحياة. اهلا بكم مشاهدينا مره اخرى في برنامج الرئيس ونخبه متميزه من مؤيدي عدد من ابرز المرشحين في هذا السباق الرئاسي. الاستاذ خالد يوسف تفضل باستكمال فكرتك. فانا منحاز للثوار، منحاز ان الثوره اللي اتعملت ديت في الاخر لو الثوار حكموا الشعب ده هيرتاح، لانه هيرجع كل المظالم، وكل من له علاقه بالنظام القديم لو كان قادر يعمل حاجه كان عملها في النظام القديم. فلا يقعد يزايد لي على الاقباط ويقول لك انا اللي هحميهم، ولا يقعد يقول لي انا هجيب حقوق الفقراء، ولا حد يقول لي الكلام ده، لانه ما فيش حد نطق بكلمه عبر ال 30 سنه وهم شايفين الاقباط بيتسحلوا والفقراء بيزحفوا على بطونهم عشان ياكلوا، وهم كانوا في قلب النظام. ما حدش كده رجف له رمش وقال يا جماعه انا ما اقدرش انتمي لنظام بيسحق الفقراء ويضطهد الاقباط. يعني انت اعتراضك على التيار الاسلامي اساسا مش بسبب يعني الهدف منه هو انك مش خايف منهم، لكن انت تعالى بقى اتكلم على عندك سببه هو التنوع فقط. التنوع ده واحد. اتنين، لو عايزين استقرار التيار الاسلامي لو استأثر بالسلطه وهو تيار بطبعه غير ديمقراطي، بطبيعه ادبياته غير ديمقراطي، انا رايي هتبقى في قلاقل امنيه على الارض. ليه؟ لان استئثاره بمنصب رئيس الجمهوريه والحكومه والبرلمان يعني ان القوى المدنيه لو ارتأت شيء ما هو بيعمله، مثلا يشرع قوانين ضد منطق الدوله المدنيه او القوانين اللي عمالين يتكلموا عليها زي الختان ويلغوا الخلع ويقللوا سن البنت والحاجات دي كلها، لو بداوا يعملوها ولقوناها قيد التنفيذ، انصار الدوله المدنيه اللي هو انا واحد منهم هيلاقوا لهم طريقه يعبروا عن رايهم ازاي. هينزلوا الشارع. لو نزلوا الشارع انا بتصور